اللي هو طيب ما يصيبه شيء، اللي خبيث يقع. يوما خبيث للخبث للخباثة. للخباثة نعم. خلاص. طيبون الطيبان للطيبين ما في شيء. يا رب. الله يحمينا. آمين آمين. يبقى أصلنا يبقى أصلنا ملكا سبحان الله. القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن الكريم يبين كل شيء. الطيبات للطيبين الخبيثات للخبيثين. خلاص. نحن عجم ما نفهم، لكن كيف بالعرب يعرفون يقرؤون حكم الله. الطيبات للطيبين الخبيثات للخبيثين. هل يكون نظيف إلا لابد أن يدركه عناية من عند الله يحميه هنا وهناك. اللي بالعكس بده ينزل عليه نزلة، اللي ما نزل لا سابقا ولا لاحقا. لا قبل ولا بعد. أكبر مسؤولية على العرب. أكبر مسؤولية على العرب. نحن يوم القيامة يسأل، نحن نسأل، نحن عجب. البركة كلها مولاي. نحن مشان نمر من الصراط شو تعرف؟ نعرف لا إله إلا الله محمد رسول الله. شو أنت جنسك عرب؟ تعال يا ويل يا ويل العرب. يا ويل لمسلمي عرب. الله أكبر. لمسلمي عرب. الله يا رب ورسلناه ملكا. قرآن عظيم الشان يبين كل شيء. وقت يتضايق قوم كان يسألوه مخرج أو فرج. القرآن الكريم أسأل. إذ قالت طائفة من بني إسرائيل. طائفة من بني إسرائيل لنبي لهم. قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيله. ملكا نقاتل في سبيل الله. حتى معناه ما فيها ديمقراطية بوكراسية ويا عبد الصالح ما في. حتى تبع الشيطان. الديمقراطية جمهورية ديمقراطية كل زفت. زبالة. في الإسلام لا ديمقراطية
ولا لايسيزم. الحاد. شو بيقولوا؟ علمانية. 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 ما في. ما في. إسلام جاي من الأول للآخر تنظيم أمور عباد الله، أن يؤسس عدل مطلق بين عباد الله، أن يمنع ظلم البعض عن بعض. هذول عم يفكر أهل مصر أنه شو بدنا نعمل، yapsın da yemesin bilmem neler. Neredesin? Yapsınlar yemesinler. يعني Kiminle namel? Şu Allah bir kul. Estağfirullah. بدوروا دستور. شو دستور؟ ما في من عندهم. الله جل وعلا يقول من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. فمن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، هم المنافقون، هم الظالمين. هم بدور دستور بيجيبوا منهم على هوى نفسهم بده يعملوا الدستور. من أعطاك هذا صلاحية؟ الله أعطى صلاحية للعباد، دبروا حالكم، رتبوا دستور وامشوا عليه. هذا وصية الشيطان، دستور كله. لكن الله صريحا بيقول واحد صفحة 3 مرات من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، من لم يحكم بما أنزل فهو هم المنافقون، من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. 3 مرات. ما يفهم أهل مصر بدور دستور خزاهم الله، قاتلهم الله، دمرهم الله. هل أفكاروا هكذا جاي عليهم من السماء شو اسمه عذاب كسفا بدي ينزل عليهم صاعقة. أعوذ بالله. طب الإخوان يا مولانا، الإخوان والسلفيين عايزين يحكمونا. 0. بس جاي من قطر. ليه؟ 0 على 0. الحمد لله، أشكرك يا مولانا. 0 ما يمشي شغله. قولي له قطر بتحط فلوس قد كده. هم جبابرة كمان. Evet. ما ينجح. ما ينجح. أبدا. طب مين هيحكمنا يا مولانا؟ 0 yaptım ben diye. ليه؟ يعني أنا أعمل كروس عليه. طب الحمد لله. طب مين هيحكمنا يا مولانا؟ حاكم اللي طردوه بغير حق. الملك ظلما. الشيطان عبد الناصر. صح. أيوة صح، أنا موافقة كده. طب نجيبه إزاي الملك؟ صح يا مولانا. إزاي؟ بغداد مين شالوا ملك؟ سوريا مين شالوا ملك؟ تركيا مين شالوا سلطان؟ العسكر من ليبيا العسكر ملك. سنوسي. العسكر ينظر يشوف الله جل وعلا بده يربيهم. صح. لا. ايش قال هذا؟ حجاج ظالم بغراه
ايوه معين إلى بصرة. بصرة. يا غلام قوم اقرأ مكتوب السلطان خليفة. رسالته خليفة. تبع خليفة. اقرأ منشور تبعه. قام بأول الأمر هو قال أنه ملك خليفة يسلم على أهل بصرة، ولا واحد رد عليه يقول وعليكم السلام، ولا واحد. كان حط پرده شو بيقولوا برقع ملثم نقاب وجهه حجاج ظالم. قام يا قليل الأدب يا أهل بصرة، خليفة المسلمين يسلم عليكم ولا تردونه، تردون عليه، بدي بربيكم تربية اللي ما سبق مثيله. في ناس پرده قبل الرد اقرأ منشور خليفة المسلمين. قام ما بقي حتى دبان إلا قائم يقول وعليكم السلام وعليكم السلام بدي بربيكم. حد جاي عليهم هذول سلفي ملفي، أيوة. بدي يأتي عليهم تربية يعرفون ما دين الإسلام شو حكمه، مثل هذول شياطين اللي فمن شذ في النار. شاذين هذول تركوا طريق الحق ومالوا إلى طريق الباطل. جاي مش بس واحد حجاج في الدنيا يبعث عشرات مئات من تربيته اللي ما عنده تربية للإسلام، لقانون شريعة الإسلام. حديث ستفترق أمتي 73 فرقة. نعم 73 فرقة إلا واحد فرقة الناجية، من هم؟ ما أنا عليه وأصحابي. هذا عربي تركي كيف ما يفهموا هذول، بده يربيهم صاحب الوقت اللي موجود الآن، يربيهم اللي ما بسبق مثيله. يا أهل مصر تعالوا ألزموا فرقة الناجية، حيث يقول النبي عليه الصلاة والسلام عليكم بالسواد الأعظم. هم وهي كيف إنسان بدهم يحكم مليارين مسلم، من سلفي أو خلفي أو وهاب السلفي والوهابي، سلفي أو إخوان
أو شيعين. هم إخوان المسلمين، نحن إخوان الشياطين. شو حط أدب سيدي؟ شو جرأة عندهم، ما خاف الله ولا يستحي من رسوله صلى الله عليه وسلم. الله بده يربيهم. استغفر الله. توبة يا ربي، توبة يا رب. يا ربي ثبتنا على أهل مذهب حق، يعني الصحابة الكرام كانوا عليه. يا ربي يا رب. فاتحة. الله يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. كونوا من الصادقين. هل يدبروا على الصادقين؟ شو بده يعملوا؟ هذول كذابين، شياطين، دجالين، ظالمين، يمشوا وراهم. ده حقيقي. الله يقول وكونوا مع الصادقين. أهل مسلمات ما في عقل. هل يدبروا على الصادقين؟ لا يخلو الدنيا من الصادقين. لا. خافوا من سلفي وخلفي، ما خافوا الله ولا رسوله عليه الصلاة والسلام. هذول الله بده يربيهم. فاتحة. شكرا سيدي. الله سبحانه وتعالى أرسل وأنزل في القرآن الكريم في حق يوم القيامة. يوم القيامة اقتربت الساعة وانشق القمر. كما الآية الكريمة لقد جاء أشراطها. هذيك الزمن قبل 15 قرن الله جل وعلا يقول أنه أشراط يعني علامات الساعة. علامات الساعة صحيح. 1500 سنة، والآن نحن جواته. لا. علامات الساعة. ونحن وصلنا آخر 1500 آخر كل شيء علامات الساعة. نعوذ بالله. نعوذ بالله. إذا طوبى لمن يحفظ حاله وإيمانه وأولاده ويدير مال على أهله حتى لا يأكل إلا حلال. إلا الحلال إن شاء الله. الناس أصبحوا حراميين. حرامي. ما يشبعوا من مال الدنيا. من الدنيا ما يشبعوا من الحرام. حرام ما يشبع. حلال واحد لقمة بيشبع. حرام لو أكلت قد الدنيا ما تشبع. ما تشبع صحيح. إذا قناعة كنز لا يفنى. عز من قنع ذل من طمع. كنز لا يفنى. القناعة كنز لا يفنى. صحيح. عز من قنع وذل من طمع. ناس يركض أنبياء أولياء ما شاء الله. إن شاء الله. حلب الشهباء للإخوان كمان.
سلم عليهم. الله يسلمك يا رب. الله. ما تجي تعملنا زيارة مولانا؟ نعم. ما تجي زيارة على حلب تعملنا إيه، زيارة؟ أهل لا شيء. اسمعي بقى. أحيانا بيجي يعني. ليلا أنا أزور هذا الله. قلعة ما شاء الله. جوالي، ما شاء الله. لكن ما بيشوف أحد ما شاء الله. إلا لابد الله أكبر. من فتن آخر الله الزمان، يخلي لنا إياك يا رب. من صولة الأعداء ومن سوء العاقبة. آمين. الله يحميكم. الله يعطيك العافية.